هذا القسم الأخير وهو القسم السادس. لا، عندنا قسم سابع تذكرنا. القسم السادس وهما المرأة المرضع والحامل. فالحامل والمرضع رخص لهما الإفطار في نهاية رمضان، كالكلام على الحامل والمرضع فيه خلاف، يعني فيه 4 أو 5 أقوال عند أهل العلم. نوجز ذلك إن شاء الله بما يعني نختاره من كلام أهل العلم، يسأل الله سبحانه وتعالى الهدى والسداد. رخص للحامل والمرضع أن يفطرا في نهاية رمضان، وهل يلزمهما القضاء أو لا؟ إذا كانت الحامل والمرضع يخشيان على نفسيهما فلا يلزمهما إلا القضاء، ويقضيان متى شاء من أيام السنة. وإن خشيتا على ولديهما أن يضعف الولد ويتضرر بسبب صيامها، يعني يضعف بدنها فيتضرر الولد، فيلزمهما القضاء مع الفدية. إيش معنى الفدية؟ يعني أن يطعم عن كل يوم مسكينا مع قضاء اليوم. والذي نختاره من كلام أهل العلم، وبعضهم طبعا يرى أنه الحامل والمرضع إذا أفطرتا في نهاية رمضان، وهو مذهب عبد الله بن عباس وعبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما، لا يلزمهما إلا الفدية. يعني لا يلزم الحامل والمرضع، يعني إذا أفطرت في نهار رمضان كانت حامل أو مرضع تخشى على نفسها وعلى ولدها سيان، نفس الشيء، الحكم واحد. لا يلزمهما إلا شيء واحد، وهو القضاء. استغفر الله، لا يلزمهما إلا الإطعام. فبعضهم يرى القضاء، وبعضهم يرى القضاء والإطعام، وبعضهم يرى أنه لا يلزمهما إلا الإطعام، يعني يخرجان فدية عن كل يوم أفطرتا فيه في رمضان. هذا مذهب معتبر. الذي نرجحه الآن وهو أن الحامل والمرضع إذا أفطرتا في نهاية رمضان تقضيان متى شاء من أيام السنة. لكن إن كانت هذه الأخت يعني يأتيها الحبل ثم الرضاع ثم الحبل والرضاع على سنين طوال، فهذا يشق عليها الصيام، فهذه نقول لا يلزمها، لها أن تختار وتأخذ بمذهب عبد الله بن عمر وابن عباس، لا يلزمها إلا الفدية. لا يلزمهما إلا الفدية، أن تطعم كل يوم مسكينا ويجزئها ذلك عن القضاء ولا تقضي. واضح؟ إذن عندنا صورتان. الأولى أن تقضي، الأولى أن تقضي الحامل والمرضع أن تقضي متى شاءت من أيام السنة. لكن إذا كانت سنة حامل سنة مرضع سنة حامل سنة مرضع، فهذا لا شك فيه من المشقة، والله قد رفع الكلفة والمشقة عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، فلا يلزمها إن شاء الله إلا الفدية، على أنه مذهب قال به جماعة من السلف الصالح، على أن الحامل والمرضع لا يلزمهما إلا الفدية وليس عليهما قضاء. لماذا هذا الاختلاف؟ هذه فائدة إن شاء الله لطلبة العلم. لأن الله سبحانه وتعالى لما قال وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن العلماء من رأى الحق الحامل والمرضع بعدم الإطاقة بالشيخ الكبير، فخيرهما بين الصيام، إن صامتا أجزاءهما، وإن لم يصوم يلزمهما الفدية كالشيخ، يلزمهما الفدية إطعام عن كل يوم مسكينا كحال الشيخ الكبير والمرأة العجوز، بجامع إيش؟ عدم الإطاقة، عدم القدرة بسبب الحمل والرضاع، وذاك بسبب الكبر. فهذه علة مشتركة فاشترك في الحكم. ومن لحقهما بالمريض ألزمهما القضاء، بالمريض ألزم الحامل والمرضع القضاء فقط. ومن ترجح عنده عدم الإطاقة ألزمهما فقط في الفدية، ألزمهما فقط، هذا ذكرنا، ألزمهما بالفدية. ومن ألحقهما بالمريض ألزمهما بالقضاء فقط. ومن اشتبه عليه الأمر بين أن الحامل والمرضع ما بين مريضة وما بين غير مطيقة، مريض يعني أنه مريضتان أو غير مطيقتان لهذا الأمر، فاشتبه عليه الأمر فجمع بين الفدية وجمع بين إيش؟ القضاء. هذه فقط الفائدة. وبالتالي خلاصة الأمر الحامل والمرضع لهما أن يفطرا، فإن استطاع القضاء قضيا الأيام التي أفطرها في رمضان، وأن عجزا أطعم عن كل يوم مسكينا ويجزئهما ذلك بإذن الله تعالى. نسأل الله سبحانه السداد والهدى والتيسير والتوفيق لطاعته ومرضاته. بقي عندنا قسم أخير وهو القسم السابع،
وهو من أفطر في نهاية رمضان من غير عذر. تابع معنا حفظك الله. السلام عليكم ورحمة الله.